يا صباح الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. هنعمل مع بعض كل اسبوع 3D كيك جديدة، فما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. النهاردة هنعمل مع بعض جولدن نينجا 3D كيك. ده عضو من اعضاء النينجا وكل الاولاد عارفينه وبيحبوه جدا طبعا. هنتعلم مع بعض ازاي نعمله خطوة بخطوة. اول حاجة انا طبعت صورة النينجا بالحجم اللي انا عايزاه على ورقة، وبدأت اخد المقاسات مهمة جدا في الموضوع ده عشان ما يطلعش ابعاده مختلفة وانا بعمله، يطلع مثلا دراعه اكبر شوية من الطبيعي فيبقى شكله نشاز او مش مظبوط. فاحنا هناخد مقاساته. انا طبعته مرة من وشه ومرة من جنبه، وخدت كل المقاسات عشان هقطع الكيك بناء على المقاسات دي. وطبعا بالنسبة لإيده يعني كان تشالنج شوية ان انا الاقي حاجة تنفع ان هي تكون كف الايد. ففي السكوب دي انا لقيتها ممتازة وعلى قد الايد بالظبط، قد حجم ايده بالظبط، فخدتها وقطعت منها على شكل ايد النينجا. وطبعا في الاخر هغطيها برضو بعجينة السكر وهلزقها زي ما هنشوف مع بعض. بعد ما خدت المقاسات هبتدي اجهز القاعدة اللي هحط عليها الكيك. طبعا الكيك واقفة فلازم تكون متثبتة كويس، عشان كمان لو هنروح بيها مكان او هننقلها برا البيت تكون أأمن في الحركة انها ما تقعش مننا. فانا ثبتها زي ما شفنا كده، وطبعا من تحت الصواميل عاملة بروز شوية فالقاعدة مش هتكون واقفة مظبوطة. فانا عليت القاعدة بحيث انها تكون كلها على نفس المستوى. دي دواير بتلزق، لزقتهم فوق بعض لحد ما بقت ثابتة. وبعدين بدأت قطعت الكيك. طبعا عملت الكيك في الصاج بتاع الفرن زي ما احنا متعودين عشان اقدر اقطع منه الاشكال اللي انا عايزاها. وقطعت بالمقاسات اللي انا خدتها في الاول، الرجل من قدام ومن ورا. وبعدين بدأت احط عليها الشوكولاتة واغطيها تماما. طبعا بعد ما عملت الرجلين في جزء في النص كده بين الرجلين وبين الصدر بيبقى يعني على شكل نص دايرة كده شوية، فده اللي انا بعمله دلوقتي. وعليته شوية من النص بقطع من الكيك بنفس المقاس، لان حسيت ان الحتة اللي انا قطعتها مش عالية كفاية فعليتها شوية. وبدأت اعمل له الكيرف اللي قدام اللي هو فوق الرجل على طول. وهنغطيها برضو بالشوكولاتة. طبعا ده جناش شوكولاتة مش شوكولاتة بس. وبعدين هبدأ اعمل الجزء بتاع الصدر. الجزء بتاع الصدر ما بيكونش مستطيل، يعني كل الأضلاع متساوية، أو يعني الضلعين اللي قدام بعض متساويين. هو بيبقى نازل بميل شوية، فأنا نحت منه شوية بحيث إن هو يبقى من فوق أرفع شوية من تحت. وغطيته برضو بجناش الشوكولاتة. وبعدين بدأت أعمل الراس. أنا حطيت لها قاعدة صغيرة عشان أكون ملكها كويس. وبعدين الراس من تحت أرفع شوية، فأنا حطيت الطبقة الكيك اللي تحت صغيرة، وبعدين حطيت فوقيها
أكبر شوية. وأغطيها كلها بالشوكولاتة زي ما احنا شايفين. وبعدين أنا حطيت فيها العمود الخشب عشان أقدر أتحكم فيها، بس أبقى ماسكاها من فوق، وأكفرها بالقطعة البلاستيك عشان يبقى شكلها متجانس أو الشوكولاتة تتوزع بشكل كويس. بعدين بدأت أعمل الإيدين، هنحتها لأن هي الإيدين شكلها بكيرف شوية، ما فيهاش حواف. هنغطيها برضو بالشوكولاتة. بعد ما غطينا كل الأجزاء بالشوكولاتة وبقت جاهزة، هنبتدي نجهز القاعدة اللي هتقف عليها الكيك. أنا هخلي القاعدة لونها أسود، فبنحط على القاعدة مية أو مية بCMC، دي مادة بتخلي اللزق يكون أقوى. وهنفرد العجينة على القاعدة. احنا بنجهزها عشان لما نخلص الكيك نبتدي نركبها عليها. طبعا الجولدن نينيا احنا محتاجين العجينة بتاعته تكون لونها أصفر عشان لما نلونها بعد كده باللون الجولد يبقى لونها كويس. لو سبناها لونها أبيض طبعا مش هتدينا النتيجة المطلوبة، فهو أقرب لون للجولد هو الأصفر. فأنا لونت العجينة أصفر وبدأت أكفر كل قطعة بعجينة السكر. طبعا هنا أنا عملت الجنبين الأول، لزقت عليهم عجينة سكر، وبعدين هعمل الجزء اللي فوق وقدام وورا كله قطعة واحدة. طبعا الجزء الفوقاني هيكون ملامس لبقية الكيك، فأنا مش لازم أغطي الجزء الفوقاني، أنا أغطيها بس من جميع الجوانب وهسيب الجزء اللي فوق زي ما هو. بعدين هنغطي الصدر.
وبعدين هنبتدي نركب الأجزاء اللي عملناها. وبالنسبة للراس هنحط عصاية في النص عشان تمسك الراس في بقية الجسم، لأن الراس مش واصلة للدعامات اللي احنا عاملينها تحت. طبعا غطينا الراس بالبندانة بتاعته، هو بيبقى لابس بندانة ولابس حاجة على بقه، فعملنا له كل الحاجات اللي هو لابسها. وبعدين بدأت أصلح الفروق اللي بين العجينة. عملت قطعة من عجينة السكر وحطيت عليها نقطتين مية وعجنتها مع بعض كده شوية لحد ما بقت زي المعجون، فدي أقدر أصلح بيها أي عيوب في الكيك. وكمان بدأت أغطي الإيد والكف، حطيت عليه عجينة سكر ولزقته بمية عليها CMC عشان تلزق كويس. وبعدين حطيت له بندانة أو زي إشارب كده بيلبسه من فوق، وهعمل له كمان الطرف بتاع البندانة وهلونهم وأسيبهم ينشفوا. وبعدين ركبت الدراع، وبعدين بدأت ألونه بلون ذهبي. طبعا هو هيكون محتاج كذا طبقة من اللون لأن مش من أول مرة، مش من أول طبقة هيدينا اللون اللي احنا عايزينه. فأنا بلونه أول طبقة وأسيبه ينشف، وبعدين ألونه تاني طبقة كمان وأسيبه ينشف، وألونه طبقة كمان لحد ما يدينا الدرجة المطلوبة. الأماكن الرفيعة نوصل لها بالفرشة أسهل من السفنجة، عشان السفنجة ممكن يعني تلطش شوية، لحد ما وصلنا للدرجة المطلوبة. وبعدين بدأت أعمل السيف. السيف محتاج يكون حاجة ناشفة عشان ما تتنيش، فأنا جبت الورق المقوى وقطعت منه شكل سيف، وهغطيه برضو بعجينة السكر عشان يفضل ثابت وما يتنيش. والايد بتاعه السيف عملت لها شكل ان هي بيكون شكلها مختلف عن شكل السيف او السن بتاع السيف، ولونته برضو بلون ذهبي وسبته ينشف. وبعدين بدأت اعمل تفاصيل البدلة. قطعت عجينة سكر لونها اسود في مبروم ومفرود حسب الشكل اللي موجود على البدلة، وبدأت ألزقهم. بعدين عملت له الحزام. وكل التفاصيل اللي لونها أخضر عملتها برضو بعجينة سكر خضراء.
وبعدين لزقت طرف البندانة اللي أنا عملته قبل كده، ولزقت الإيد برضو بCMC، وبعدين ثبتها شوية بإيدي عشان ما تقعش، فضلت ماسكاها شوية لحد ما نشفت. وبعدين بدأت ألزق السيف. طبعا حطيت له دعامة خشب عشان تبقى ماسكاه، زائد ان انا حاطه عليه ميه بCMC عشان تلزق في الظهر، وفضلت برضو سنداها شويه لحد ما مسكت. وبعدين ركبت عليها قطعه عجينه سكر، دي اللي هي ماسكه السيف يعني. وده الشكل النهائي للجولدن نينيا. اتمنى ان هو يكون عجبكم، بجد الاولاد بيتبسطوا جدا جدا بالحاجات دي، وان شاء الله مش هتكون صعبه ابدا. جربي وان شاء الله هتعرفي تعمليها. اتمنى يكون عجبكم، واستنونا التورته الجايه ان شاء الله.